السلام عليكم. بالنسبه لهاد لا فيديو هذه ان شاء الله غنشوفوا فيها لو بروميير اكزرسيس في هاد لو موديول ديال ليتود دو بري. وديجا في لا فيديو اللي دازت شفنا فيها كيكو ديفينيسيون دي اكسبليكاسيون ديال لي مو كلي في ليتود دو بري. اول حاجه غنقرا لكم ليكزرسيس بالنسبه للناس اللي ما بانش ليهم، وباش نشرح كل حاجه شنو علاش كتصلح. اول حاجه لي طاش اللي عندنا في ليكزرسيس هما: اول حاجه béton de propreté, maçonnerie en fondation, les semelles en béton armé. Les unités ديال هاد لي طاش متر كاري متر كوب. هاد لي كونتيتي كيقصدوا بهم لي كونتيتي توتال ديال هاد لو بروجي ديالنا. يعني هاد لو بروجي غنديروا فيه 10 متر كاري ديال بيتون دو بروبرتي، 21 متر كوب ديال ماسونري اون فونداسيون، 20 متر كوب ديال سيميل اون بيتون ارمي. هاد طون يونيتير هو الخدمه ديال لا مان دوفر ديالنا، غيخدم 0.55 اور بار متر كاري. بالنسبه للبيتون دو بروبرتي غيخدم 1.65 اور بار متر كاري بالنسبه للماسونري اون فونداسيون، و 2.19 اور بار متر كاري بالنسبه للسيميل اون بيتون ارمي. تاني حاجه هي الفي ار سي اللي قلنا هي الفالور روندو سور شونتيي. عندنا شاك ماتيريو من هادو والدوزاج ديالو. شحال عندنا في الدوزاج ديالو؟ يعني مورتي عندنا 300 كيلوغرام ديال السيمون ديال سي بي جي 35، 550 لتر ديال الغرافيون ريز، و 450 لتر ديال لو سابل. نفس الحاجه د بيتون دو بروبرتي. وهنا عندنا البيتون، هنا عندنا لي بري ديالهم 880 درهم باغ طون، 950 درهم باغ طون، 115 درهم باغ متر كوب، 125 درهم باغ متر كوب، 95 درهم باغ متر كوب. وعندنا لي بيرت ديال هاد لي ماتيريو 3%، 3%، 5%، 5% et 5%. عندنا لاسيي الفي ار سي ديالو هو 6100 درهم باغ طون، لو بوا دو كوفراج 135 درهم باغ متر كاري، البيير سيش 80 درهم باغ متر كوب. لاسيي غيدخل مع البيتون ارمي يعني في لي سيميل، البوا دو كوفراج غيدخل مع لي سيميل، بيير سيش غنحتاجوه في لا ماسونري اون فونداسيون. لو ديبورسي اورير موين دو مان دوفر، يعني هذا هو الثمن ديال لي زوفري ديالنا، يعني هذا هو الثمن المتوسط ديال الثمن ديال لي زوفري ديالنا في هذا لو شونتي هذا، وبيان في هذا لو بروجي هذا. عندنا الماتيريال، عندنا البيتونيير 500 لتر، لو كود افيكتي 40.20 درهم باغ متر كوب. يعني عندنا البيتونيير، هاد البيتونيير شنو غنديروا بها؟ غنخلطوا بها مورتي او البيتون دو بروبرتي والبيتون، والثمن ديالها هو 40.20 درهم باغ متر كوب. و 1 متر كوب de béton nécessite 90 kg d'acier و 4.5 متر كاري د كفرج. يعني كل متر كوب ديال البيطون غيخصنا ليه 90 كيلو ديال لاسيي و 4.5 متر كاري ديال الكفرج. لو مورتيي د ماسونري د فونداسيون هو كيسمى 25% دو فوليوم توتال. يعني احنا عندنا 1 متر كوب ديال لا ماسونري اون فونداسيون، 25% ديالها مورتي، و لو ريست اللي هو 75% دي بيير سيش. هاد لي بيير سيش من بعد عندنا لي بيرت ديال المورتي والبيتون هما 7%. وهاد ديفير ديال لي فري دو شونتيي، فري جينيرو، بينيفيسي اليا، تنسالي كلشي باش نحسبوا لو كوفيسيون K. Première question, établir le ce détail de prix de mortier et de béton. يعني اول حاجه غنديروها اول question هي ce détail de prix ديال mortier et le béton. غنبداو بالمورتي، غنرسمو
الجدول ديالنا ديال سو ديتاي دو بري. عندنا هنا désignation, l'unité, perte, la quantité, prix unitaire ou DS ديال الماتيريو ou الماتيريال ou déboursi sec ديال main d'œuvre. دابا حنا خدامين في المورتي، غنمشيو نشوفو المورتي ديالنا شنو فيه السيمون، الغران و السابل. CPG 35 غران دو ريز و عندنا السابل. نحطو لي زونيتي ديالهم. هاد لي زونيتي اللي كنحطو هنايا هما ديال لي بري، حيت هما اللي ما غيتشونجاوش. هادو نقدروا نشونجيوهم، مي هادو لا. داكشي علاش غنحطو هاد لي زونيتي هادو ديال لي بري. هنا عندنا باغ طون، يعني غنديرو السيمون يونيتي ديالو طون. هنا غران دو ريز بالمتر كوب، متر كوب. الصابل بالمتر كوب، متر كوب. غنشوفو دابا هاد لي كونتيتي. عندنا 300 كيلوغرام، نحولوها لطن، هي 0.3. نحطوه في بلاصه الكونتيتي 0.300. بالنسبه للغران دو ريز عندنا 550 لتر، واللتر هو الديسيمتر كوب. حنا بغينا المتر كوب. عندنا اللتر، واحد اللتر هو واحد ديسيمتر كوب. يعني في هاد لوكا هذا عندنا 550 لتر اللي هي 550 ديسيمتر كوب. الا غنحولوها للمتر كوب هي 0.550 0.550 متر كوب. نفس الحاجه بالنسبه للصابل 450 لتر اللي هي 450 ديسيمتر كوب. الا حولناها للمتر تعطينا 0.450 متر كوب. غنحطوا لي بيرت. عندنا لي بيرت بالنسبه للسي بي جي 35 هي 3%، 3% هي 0.03. غران دو ريز 5% يعني 0.05. نفس الحاجه بالنسبه للسابل 0.05. وغنضربو في لو بري يونيتير. هنايا قبل هاد لي بيرت خاصنا ندوزو هنا واحد، حيت هاد لو بورسونتاج هذا خاصنا نضربو في 1.03 باش يخلي لينا هاد 0.30 ويزيد لينا هاد البورسونتاج هذا، حيت داك البيرت اللي كنديرو ماشي كتنقص لينا من هاد لا كونتيتي اللي عطاونا، الا هي ديجا كاينه. هاد لا كونتيتي هي اللي دخلات دابا، هاد لا كونتيتي دخلات في المورتي، وكاينه واحد البيرت اللي ضاعت لينا. ديك البيرت اللي ضاعت لينا هي اللي كنحسبو وكتزاد لهاد 0.300. يعني هنا غتكون 1.03 و 1.05 و 1.05. والبري يونيتير عندنا هنايا 880 درهم، عندنا 115 درهم و 125 درهم. نخليو الكالكول تاع الاخر. بالنسبه للماتيريال، الماتيريال اللي استعملنا في الدوزاج ديال المورتي هي لا بيتونيير. نمشيو لا بارتي اللي مذكوره فيها لا بيتونيير. ماتيريال بيتونيير 50 لتر، لو كو افيكتي 40.20 درهم باغ متر كوب. يعني ها لو بري، نحطو لو بري 40.20 درهم، 40.20 درهم. هنا نديرو بيتونيير والبيرت ما عندناش. دابا شنو خاصنا لا كونتيتي. هنا عندنا هاد لا بيتونيير كدير لي الثمن ديالها هو 40.20 درهم باغ 1 متر كوب. وحنا هنايا الحساب اصلا اللي كنديرو، يعني هاد لو كالكول، هاد سو ديتاي دو بري فاش خدامين في 1 متر كوب. يعني هما ماشي ما عطاوناش لا كونتيتي،
لا كونتيتي ديجا هي 1 متر كوب، وهذا كيخدم 40 درهم فاصل 20 في 1 متر كوب. يعني هنا غتكون لا كونتيتي هي 1 متر كوب. عرفتوا واش مفهوم؟ ان المورتي ديجا حنا كنحسبوا الحساب ديال 1 متر كوب ديال المورتي، وهنا عطاونا لو كو ديال 1 متر كوب ديال الخدمه ديال هاد لا بيطونيير. دونك غنحطو هنا 1 متر كوب. وبالنسبه لونيتي هي المتر كوب، حيت المتر كوب باش خدامه هاد لا بيطونيير هادي. ندوزو لا مان دوفر. بالنسبه لا مان دوفر غتكون هنايا، نسيت ما حطيتش ليكم، غنزيدها مثلا هنا طون اونيتير ديال دو فابريكاسيون هي 1.35 اور بار متر كوب. 1.35 اور بار متر كوب. غندير هكا باش تبان لكم. داكوغ. دابا عندنا طون اونيتير 1.35 اور بار متر كوب. يعني هنا لا كونتيتي اللي كيخدموا بار متر كوب هي 1.35، والثمن ديالهم هو هذا. ديبورسي اوغير موين ديال لا مان دوفر هو 15 درهم باغ اور. انا غنحطو 15 درهم. والخدمه ديال المان دوفر باينه هي بالساعه، والبيرت هي غير البيرت ديال الماتيريو. دابا غنحطو لي كونتيتي ديالنا، يعني نديرو الكالكول. عندنا 1.03 نضرب في 0.300 نضرب في 880 درهم، وغنحطوها هنايا في بلاصه ديبورسي سيك ديال لا مان دوفر ديال الماتيريو والماتيريال. 1.05 في 0.550 في 115 درهم غيعطينا 66 درهم فاصلة 41. وعندنا 1.05 مضروب في 0.450 مضروب في 125 درهم اللي غيعطينا 59.06 درهم. بالنسبه لا بيطونيير غتبقى 41.20 غتعطينا 40.20 درهم. وبالنسبه لا مان دوفر هي 1.35 فوا 15 درهم غتعطينا 20.25. واللي كنكتبوها في هاد لاكاز بوحدها ديال الدي اس باش ملي يكون عندنا اون كيستيون ديال البودجي دو مان دوفر اون كونتيتي فالور نلقاو باش نفيريفيو. وهاد لا كيستيون ديال البودجي دو مان دوفر غنشوفوها في اون فيديو ان شاء الله بروشين. دابا غنشوفو توتال ديال هادو 271.92 زائد 66.41 زائد 59.06 وزائد 40.20 غتعطينا 437.59 درهم. وهذه غتعطينا 20.25 درهم. هادشي غنزيدوه 20.25 درهم غيعطينا 457.84 درهم باغ متر كوب اللي خدامين فيها. دابا غندوزو البيطون دو بروبرتي. نفس الحاجه، désignation unité perte quantité prix unitaire DS ديال الماتيريو ماتيريال و DS ديال لا مان دوفر. اول حاجه ماتيريو من هذا الجدول هذا. دابا حنا في البيطون دو بروبرتي دونك هاد لا لين هادي عندنا سي بي جي 35. نفس الحاجه عندنا غران غيز وعندنا صابل وعندنا ماتيريال اللي هي لا بيطونيير وعندنا اخر حاجه اللي هي لا مان دوفر واللي هما لا مان دوفر.
نشوفوا لي زونيتي كيما قلنا كناخذوا لي زونيتي ديال لي بري. عندنا طن نفس الحاجه، متر كوب، متر كوب، بيطونيير بالمتر كوب، ولا مان دوفر بلوغ. نفس لي بيرت اللي عندنا، يعني 1.03 1.05 1.05. دابا نشوفوا لي كونتيتي. بالنسبه لي كونتيتي ديال البيطون دو بروبرتي هي 150 كيلوغرام ديال السيمون. الا حولناها للطن غتعطينا 0.150. غران دوريز عندنا 450 لتر. 450 لتر هي 450 ديسيمتر كوب. الا حولناها لمتر كوب هي 0.450 متر كوب. وبالنسبه للصابل عندنا 880 لتر اللي هي 880 ديسيمتر كوب اللي هي 0.880 متر كوب. بالنسبه لي بري لي ميم بري، يعني 880 درهم، 115 درهم و125 درهم. لا بيطونيير ما كاينينش لي بيرت. لا كونتيتي كما قلنا كنخليوها حيت هنا خدامين في 1 متر كوب ديال بيطون دو بروبرتي. لو بري ديالها هي 40.20 درهم. وبالنسبه للطون اونيتير ديال الفابريكاسيون قالوا لينا هو لو ميم اللي هو 1.35 اور بار متر كوب. والثمن ديبورسي اوغير موين هو 15 درهم. غنديرو نفس الكالكول. فاش درنا الكالكول ديالنا غيخرج لينا هنايا 135.96 54.34 115.50 40.20 20.25. جمعنا لو توتال عطانا 346 درهم و20.25 في لو توتال عطانا 366.25 درهم. دابا غندوزو للبيطون. بالنسبه للبيطون عندنا نفس الحاجه ماتيريو. لي ماتيريو اللي عندنا هما سي بي جي 35 سيمون 45 عفوا. عندنا غران دو ريز عندنا سابل والغرافي نفس الحاجه. عندنا ماتيريال اللي هي لا بيطونيير وعندنا لا مان دوفر ام او. هنا كما قلنا unité perte quantité prix unitaire déboursé sec ديال لا مان ديال الماتيريال والماتيريال والديبورسي سec ديال لا مان دوفر. بالنسبه لي جونيتي كما قلنا كناخذوا لي جونيتي ديال لي بري ديالنا. عندنا سي بي جي 45 طن، غران دوريز متر كوب، صابل متر كوب، غرافي متر كوب، لا بيطونيير متر كوب ولا مان دوفر بلوغ. لي بيرت ديالنا هنا عندنا 1.03 غران دوريز، يعني عندنا لي غران كلهم لي غرافي صابل 5%، يعني هادو كاملين غيكونوا 1.05 1.05 1.05. لا بيطونيير ولا مان دوفر ما كاينينش لي بيرت. بالنسبه لي كونتيتي كما قلنا نحولوهم على حساب لي زونيتي اللي عندنا في لي بري. هنا عندنا 350 كيلوغرام اللي هي 0.350 طن. عندنا 350 لتر في الغران دوريز اللي هي 0.350 متر كوب. لو سابل عندنا 420 اللي هي 0.420 متر كوب. نفس الحاجه بالنسبه للغرافي عندنا 0.420 متر كوب. لا بيطونيير نفس الحاجه حيت حنا خدامين هنا ب 1 متر كوب د بيطون. عندنا لا مان دوفر نفس الحاجه قالوا لينا فابريكاسيون كتدي لينا 1.35 اور بار متر كوب. بالنسبه للاثمنه كنحطوا الاثمنه اللي عطاونا 880 نو 950 درهم حيت عندنا سي بي جي 45 دونك 950 درهم. غران دوريز 115 درهم، صابل 125 درهم و95 درهم،
بالنسبة للغرافيي لا بيطونيير نفس الحاجة 40.20 درهم، وبالنسبة لمان دوفر 15 درهم. غنديرو الكالكول ديالنا. فاش حسبنا هنايا خرج لينا 342.48 درهم، 42.26 درهم، 55.13 درهم، 41.90 درهم، 40.20، وفي لامان دوفر خرجت لينا 20.25 درهم. لو توتال ديال ديبورسي سيك ديال الماتيريو والماتيريال عطانا 521.97 درهم، ولا مان دوفر بقات هي 20.25 درهم. غنديرو لا سوم ديالهم اللي غنحطها هنايا. غنحط لو توتال هنا، غنحط لو توتال هنا اللي هي 542 درهم فاصله 22 با متر كوب. هذا هو سو ديتاي دو بري ديال المورتي وديال البيطون. دابا غندوز سو ديتاي دو بري ديال لي طاش. قالوا لينا لي طاش من 1 حتى 3، يعني ديال هاد لي طاش هادو. من بعد ما رسمنا الجداول ديالنا اللي غنعمروهم بالنسبه لسو ديتاي دو بري ديال لي طاش اللي هما لي ميم اللي خدمنا هنايا في المورتي والبيطون، اول حاجه غنشوفوا شنو اللي خاصنا مازال وشنو اللي ديجا استعملناه باش نحيدو علينا. لا بيطونيير سالينا منها، سالينا الدوزاج. لا بيطونيير ولو كو ديالها سالينا منه. هذا مازال المورتي ماسونري اون فونداسيون مازال، لي بيرت مازال، دونك هذا اللي سالينا منه. وهذا الجدول هذا ديال الفي ار سي حتى هو سالينا منه. هنا فنبداو ديال البيطون دو بروبرتي. الماتيريال اللي عندنا هو البيطون دو بروبرتي، هو هذا اللي حسبنا ديجا بالمتر كوب باش خدامين. هنا عطينا بيطون دو بروبرتي انفو متر كاري، هنا درنا متر كاري باش خدامين. والبيرت هنا عندنا المورتي لي بيرت مورتي اي بيطون 7%، يعني هنا لي بيرت تكون 1.07. غنضربو في لا كونتيتي. لا كونتيتي حنا خدامين في 1 متر كاري ديال البيطون دو بروبرتي، يعني لا كونتيتي غتكون 1 متر كاري، يعني هنا غتكون 1 متر كاري. وبالنسبه للبري يونيتير كنهزو هاد لو بري هذا اللي حسبنا في سو ديتاي دو بري ديال البيطون دو بروبرتي اللي هو 366.25 درهم، 25 درهم. من بعد شنو عندنا؟ الماتيريو ما عندنا حتى شي ماتيريال، عفوا ما عندنا حتى شي ماتيريال. غندوزو لا مان دوفر. بالنسبه لا مان دوفر هنا عطاونا طون يونيتير ديالو. بالنسبه لهاد لو طون يونيتير بيطون دو بروبرتي 0.55، واليونيتي هي لور، ولا كونتيتي كما قلنا هي هذه 0.55، والثمن هو نفسه. باش خدمنا في هذا السوداء دو بري ديال المورتي والبيطون هو هذا ديبورسي اوغير موين ديال لو شونتي ديالنا هو 15 درهم. 15 درهم غنديروا الكالكول. عندنا 1.07 نضرب في 1 نضرب في 366.25 درهم عطاتنا 391 درهم فاصله 89، و 0.55 نضرب في 15 درهم عطاتنا 8.25 درهم. هنا التوتال هو 8.25 درهم، وهنا 391.89 درهم. وغنديرو لا سوم ديالهم اللي غادي تعطينا 414 درهم باغ متر كاري. غندوزو لا ماسونري اون فونداسيون، يعني دابا البيطون دو بروبرتي ساليناه. لا ماسونري اون فونداسيون اول حاجه ماتيريو. بالنسبه لا ماسونري غيكون عندنا دو ماتيريو، يعني غيكونوا لي بيير وغيكون المورتير.
بالنسبه لي بيير 80 درهم باغ متر كوب. وهنا عندنا لو مورتير دو ماسونري دو فونداسيون هو 25% دو فوليوم توتال، يعني لو فوليوم توتال هو 1 متر كوب، غنشوفو حنا 25% ديالو، 25% ديال 1 متر كوب. و 1 متر كوب فيه هاد الشيء ديال المورتير، وغتبقى لينا 75% ديال 1 متر كوب هي لي بيير سيش. يعني هنا يكون عندنا مورتير وهنا بيير سيش. لونيتي ديال المورتير هي المتر كوب، و لونيتي ديال بيير سيش هي متر كوب. بالنسبه للبيرت عندنا المورتير، لي بيرت ديال المورتير هما 7%، يعني غتبقى 1.07. وبالنسبه للبيير سيش في هذا التمرين هذا كاين تمرين عاطين فيه لي بيير سيش 5%، وكاين تمرين ما عاطينش فيه البيرت ديال البيير سيش. انا غندير البيرت ديالو بحال هاد لي بيرت ديال الكرافيي والصابل، حيت نسيت ما زدتهاش هنا، يعني هنا غنديرو 1.05. بالنسبه لي كونتيتي مورتي، لا كونتيتي اللي عندنا كما قلنا هي 25% ديال 1 متر كوب اللي هي 0.25. وبالنسبه للبيير سيش هي 75% ديال 1 متر كوب اللي هي 0.75. بري يونيتير ديال المورتي هو اللي حسبنا، اول حاجه حسبناها هي 437 و 57.84 457.84. وبالنسبه للبيير سيش عطاوه لينا هنايا 80 درهم باغ متر كوب، 80 درهم. لا مان دوفر غنمشيو هنايا غنشوفو لا ماسونري عندنا 1.65 اور باغ متر كوب، يعني متر كوب هنا ما كاين والو، هنا كاينه 1.65 ونفس الثمن اللي هي 15 درهم. غنديرو الكالكول، عندنا 1.07 نضرب في 0.25 نضرب في 457.84 اللي غتعطينا 122.47 درهم. وبالنسبه للبيير سيش 1.05 مضروب في 0.75 نضرب في 80 درهم اللي هي 63 درهم. وبالنسبه لا مان دوفر عندنا 1.65 درهم في 15 1.65 في 15 درهم هي 24.75 درهم، ولو توتال هو 24.75 درهم. وهنا عندنا 122.47 زائد 63 درهم غتعطينا 185.47 درهم زائد 24.75 غتعطينا 210.22 درهم باغ متر كوب. و ثالث حاجه وثالث طاش عندنا هي سوميل اون بيتون ارمي. الماتيريو اللي عندنا البيتون وعندنا لاسي باش يولي بيتون ارمي. لونيتي ديال البيتون اللي حسبنا هي متر كوب. بالنسبه للاسي غنمشيو نشوفو لاسي باش عطاوه لينا، عطاونا لاسي ب 6100 درهم باغ طن، يعني لاسي غيكون بالطن. بالنسبه للبيرت اسي ما فيهش البيرت. بالنسبه للبيتون قالوا لينا 7% بحالو بحال المورتير، يعني يكون هنا 1.07. هاد السمال اون بيتون ارمي حنا خدامين في 1 متر كوب، يعني هنا لا كونتيتي غتكون 1 متر كوب. وبالنسبه للاسي قالوا لينا كولا 1 متر كوب د بيتون، حنا خدامين في 1 متر كوب،
نيسيسيت 90 كيلوغرام ديال لاسي، يعني 1 متر كوب بيطون بغا 90 كيلوغرام ديال لاسي. وبالنسبه لاسي حنا خدامين بالطون، يعني كيلوغرام غنحولوه للطون غيعطينا 0.090 طن. وبالنسبه للبري اونيتير بالنسبه لهذا البيطون هذا 542.22 درهم، 542.22 درهم. بالنسبه لاسي عطاونا 6100 درهم. هنا عندنا الماتيريال، هنا لاسي سالينا منه، بيغ سيش سالينا منه، هذا مازال خدامين فيه، هذا مازال ما سالينا منه، يعني هاد لابارتي سالينا منها، مازال هاد لابارتي هادي. بالنسبه للبارت سالينا منهم، هادو حتى هما سالينا منهم، لي بارت حتى هما سالينا منهم. دابا شنو بقى لينا؟ بقى لينا هاد لو بواط كوفراج. عندنا 1 متر كوب دو بيطون نيسيسيت 90 كيلو ديال لاسي و 4.5 متر كاري دو كوفراج. كوفراج سي تا ماتيريال باش اننا نكفريو هاد لي سيميل ديالنا. هاد الكفراج عطاوه لينا بالمتر كاري وعطاونا لا كونتيتي هي 4.5. نمشيو نديرو بواط كفراج ولا كفراج، بواط كفراج عطاوه لينا بالمتر كاري، ما عندناش لي بيرت. لا كونتيتي هي هاد 4.5 حيت حنا خدامين في 1 متر كوب د بيطون، يعني 4.5. وبالنسبه للثمن لو بري هو هاد 135 درهم، 135 درهم. دابا غندوزو لا مان دوفر. بالنسبه لا مان دوفر خدامه بلور، هنا عندنا سيميل اون بيطون ارمي كتخدم 12h19 بار متر كوب. غنحطو هنايا 2.19 اور بار متر كوب. والثمن نفس الثمن باش خدامين هو 15 درهم. غنديرو الكالكول، عندنا 1.07 مضروب في 1 مضروب في 542.22 تعطينا 580.18. وعندنا 0.09 مضروب في 6100 549. 4.5 مضروب في 135 ديال الكفخاج عطاتنا 607.65 درهم. ولا مان دوفر 2.19 مضروب في 15 عطاتنا 32.85 درهم. هنا لو توتال غندير 32.85 درهم. وغنجمع هاد لاصوم هادي اللي عطاتني 580.18 زائد 549 زائد 607.50 اللي غتعطيني 1700 في التوتال 1769.53 درهم بار متر كوب. يعني الثمن ديال 1 متر كوب ديال الكولاج ديال لي سيميل اون بيطون ارمي هو 1769.53 درهم المتر كوب. دابا غندوزو لا كيسيون الثالثه اللي هي نخرجوا لو كوفيسيون ك. بالنسبه للسؤال الثالث اللي هو لو كوفيسيون ك، اول حاجه غنحسبوا البي في اش تي، يعني الكالكول ديال البي في اش تي. غنحط دابا هذوك لي ديفير اللي عطاونا في ليكزارسيس، غنعاود نكتبهم هنايا باش يبانوا لكم. عندنا فخي شونتي 12% ديال دي اس، عندنا الفخي جينيرو اي بينيفيسي اليا هما 22% ديال بي في، وعندنا لا تي في 20%. دابا نحسبوا بي في اش تي اللي كيعطينا دي اس زائد فخي شونتي زائد فخي اوبيراسيون زائد فخي جينيرو زائد البينيفيسي اليا. دي اس عندنا اف سي فخي شونتي هي 12% ديال دي اس، يعني 0.12 ديال دي اس. لي فخي جينيرو بينيفيسي اليا هما
0.22 ديال البي في. دابا نجمعو البي في اش تي في بلاصه، هذا اش تي اور تاكس، غنديو هنا يعني غنوليو ناقص 0.22 بي في اش تي كيساوي دي اس زائد 0.12 دي اس. هنا غنعملو بالبي في اش تي كيساوي 1 ناقص 0.22، وهاد دي اس هنا ماشي هنا يساوي، وهنا عامل لي غنعملو بالدي اس حتى هي 1 زائد 0.12. هنا غيعطينا البي في اش تي كيساوي 1.12 دي اس على 1 ناقص 0.22 اللي هي 0.78، ويعطينا بلي البي في اش تي كيساوي 1.12 ديفيزي سور 0.78 غيعطينا 1.44 دي اس. وبالنسبه لك قلنا كيساوي البي في اش تي على دي اس اللي هي 1.44 دي اس على دي اس. دي اس مشات مع دي اس ك لو كوفيسيون ك عطاتنا 1.44 واللي هي محصوره ما بين 1.2 و 1.8 كما قلنا في لا فيديو اللي من قبل. قلنا لو كوفيسيون ك خصو يخرج لنا ما بين 1.2 و 1.8. وبالنسبه للارقام حيت ما خديناش 4 الارقام منفصله غنرجع ناخذهم، يعني ك كتساوي 1.4360 وهذا هو الكوفيسيون ك. وغندوزو لا كيسيون الرابعه اللي هو لو دوفي استيماتيف. قلنا لا كيسيون الرابعه دوفي استيماتيف، غنديسيني الجدول ديال الدوفي استيماتيف. بالنسبه للدوفي استيماتيف من بعد ما ديسينيت لو طابلو كنحطو لي طاش اللي عندنا في داك لو بروميير طابلو ديال ليكزارسيس، لي زونيتي اللي كاينين فيه نيت و لي كونتيتي توتال اللي عندنا هنايا. فوالا هنايا عندنا لي كونتيتي ديال هاد لو بروجي ديالنا، يعني هما اللي كنحطو في الدوفي استيماتيف. عندنا 10 متر كاري ديال البيطون دو بروبرتي، 21 متر كوب ديال الماسونري، و 20 متر كوب ديال سيميل اون بيطون ارمي. بالنسبه لهاد لي دي اس هما هاد لي بري هادو اللي خرجوا لينا في لا كيسيون الثانيه اللي هي سو ديتاي دو بري ديال لي طاش من 1 حتى 3. بالنسبه للبيطون دو بروبرتي عندنا 400.14 درهم. لا ماسونري عندنا 210.22. وبالنسبه للسمل عندنا 1769.53 درهم، 1769.53 درهم. لو كوفيسيون ك هو هذا نيت، يعني هادو كاملين كل دي اس غنضربوه في هذا لو كوفيسيون اللي هو 1.4360، يعني نفس الحاجه 4360 و 1.4360. غنديرو 10 في 400.14 في 1.463 غيخرج لينا لو مونطون. غنديرو لا سوم ديال المونطون غيخرج لينا لو توتال ديال بي في اش تي. لو توتال هنا ديال بي في اور تاكس بري دو فونت اور تاكس عطاتنا 62930.30. غنضربو 20% ديال لا تي في ا عطاتنا 12581.26 درهم. وغنزيدوها على البي في اش تي اللي هي 62906.30 درهم. بي في تي تي سي بري دو فونت تي تي سي هو 75487.56 درهم. وبهكا غنكونوا سالينا ليكزارسيس. يعني المهم في ليكزارسيس هو اننا نفهموا
دوك المعطيات اللي كيعطيونا ونعرفوا كل حاجه فين غنحطوها واش من جدول واش من كيستيون غندخلوها. والسلام عليكم.